AP. 27 hearts beat. اذا تبغى تشتري ال credits الخاصة ب Rocket League عندك موقع Z2U، رابطهم في ال description. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League مع ابو سوما، اللي ما يعرفه قناته في ال description باذن الله. المقطع هذا كان منقيان مرة كثير، باذن الله المقطع بيعجبكم. لا تقصرون بالدعم، like، اشتركوا في القناة اذا كنتم مو مشتركين، اغلبكم ما اشترك. ولا تنسون جرس التنبيهات عشان يوصلكم اي مقطع جديد انزله، واستمتعوا بالمقطع. العب. ها؟ يا طاح حظه. انا بلعبها والله على اساس انك رجع كذا والله العظيم. لا باقي واحد. والله طعم الحظ. يا حظ. شو متى طلع؟ يا مصدق. يا اخي لازم كذا. ايش من الاهداف اللي تجي؟ لا ابو اللخم، ابو اللخم ما ادري شو يسوي. تك تك تك. فينك بقى؟ وقت ما تشوف الكرة عندهم ارجع ورا، لا تضغط. انهم بيجيبون عندي بسرعة بقى. عندي. يا ابو سوما. يا ربي. لك لك يا ربي العار. لف اي شيء يا عمري. يا ربي الحظ. يا ربي الحظ. صار. يا عمري يا ابو سوما، اخيرا يا شيخ. يا رب يا رب. منيت انك تلعب لي يسار عشان هو بيتفيك. ها بسرعة تصرف. ايه منول تلعب. انا احتريه يجيني، احتريه يجي بس. ها روح جولك. اي قاعد. والله حطيته من تحت. خلهم ذاك مرة. البوس يمين. جولك. ايه ذبحتني، على بالنا في احد. والله اني قمطت، والله اني قمطت. فيها قاعد اشوفها برا، قلت ايش فيه هذا؟ قاعد يسوي. الحمد لله الحمد لله. GG. هذا لك ال game. صار؟ ان شاء الله. ما ينفع اكسر يسار. شوف الهدف. والله شتة بس يعني. والله block الارض. بس اسحب عليها. لك. ما اقدر انا. الله عليك. ما برا لا تحمس. شوت بس يعني. شو الهدف؟ okay. okay. يا حبيبي. يلعب على المضمون. اوف كفو عليك. برجعها لك طيب. لك. الله عليك. again خش عليه. okay. تبلع، هذا ما انفجر. الله عليك. تكفى. wow اكيد بعيونك. طعم الضيقة. انا برجع. ارجع له. اخذ boost طيب. ثانية. جولك. اوه علي. boost excuse me يطلع. الله عليك. ايوه. what؟ جربي بعد. يا نقوى. Get it. عندك. هذا مسوي فيه. لعبت عليهم، الله مساكين. شوف كيف اعطيته وضعية دوران. الله عليك. لك. يا عمري. هي يا شيخ. 101. لا 103 107. okay. يلا هدف. ابشر تبشر ما عليك. عندك. لك يا اخي فهمني يا اخي، يا اخي فهمني يا اخي. طلعوا. ها استلمت روح عمري حبيبي عمري والله اعطيت ذا صدمة. الثاني يا ساتر. اوف يو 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 لا تضيعها، احسك تضيعها. يا اسطورتي يا اسطورتي. كيف الروقان؟ اللعب لعبة كبار، لعبة كبار الله. اوب تدري ان عندي طقها صدها. والله انك ما تلعب. اطفشهم لا استلم. فجرني. nice. يا بالله شوف، بالله شوف، بالله شوف، بالله شوف. صدمني طق الكورة جرب خويه. يا ساتر. دورك بس. شاف شاف. حلوين. لا ايش رايك؟ منيك حتى. والله جريت بجرة شوف. ما ادري شو قال لي بزرف بس ما ابغى اخرب. وين؟ تطلع ترى هذا عالق بالسقف. nice. عليك. هاي شوف الزاوية، شوف الزاوية. ووب. ايش فيك يا ابوي؟ ايش فيك؟ ها؟ خش عليه، خش بعينه، خش بعينه. عليك ما عليك، خله هدف، خل اي برا برا. okay بسامعك عشان برا صدق. والله يعني شوف. والله شوف يعني. يمين. هوب. هوب. لا ما تجي معي، الله يعطيك العافية. حبيبي. اي ايش صاير؟ الله عليك. جاك. حلو حلو. والله شوف المقصد يعني drifting. تبعيد. تبعيد. ممتاز. والله اعطيتها كف. العافية. يعطيك العافية. يعطيك العافية بس. هاي النقطة. كنت بسوي حركة اني اسوي flip على ورا. ووب. سويت flip على اليسار. يعطيك العافية. قتلت قتلت قتلت. ما يقطع. اوه. مرة. oh shit. الزاوية. كم سكت في واحد ذا؟ ايه الحظ. okay. يسار بسرعة، يسار بسرعة. ما man. تيك تاكا. هي باذن الله ما يفوزون، باذن الله. الله عليك يا اسطورتي. يا اسطورتي. اللي خامت من طقتك اللي قبل شوي. ابلع. لك الله. ور امه اللي صار. يا اسطورة يا شيخ. من 2-0 الى 5-2 يقطع ام الجلد. اي باذن الله ما يفوزون، باذن الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. حلوين. حد لك. ارجع ارجع. انا ورا، انا بديها فوق ترى، بديها فوق. ويستم. يوه ال save. ما معي boost. ابد ما معك boost. يا عمري يا عمري. اي nice one. اقسم بالله nice. من ال save اللي قبل شوي اللي يبغى يفجرني وسيفته ما ادري شلون لذا الجول. والله شكرا. انا رايح. هدف هدف. الله يا ال assist، الله يا ال assist. الله اسطورة. ركز قاعد احاول ادف هذا وادف الثاني. الله اسطورة قسم بالله. يا عمري يا عمري ابو سومه زير. ايه تكفى. الله قبل اسطورة. GG.